صباح الخير او مساء الخير على حسب ما بتشوفوني. اهلا بيكم في قناة يوميات عقلية. لو اول مرة تشوفيني انا مزياد ودي قناة يوميات عقلية بقدم فيها روتين اليوم العادي بتاعنا مع عائلتنا الجميلة البسيطة. نبتدي الكلامنا كده بالصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وعلى اصحاب سيدنا محمد اجمعين. يا ريت بعد اذنكم يا جماعه اللي يشوف الفيديو يعمل لنا لايك عشان الفيديو يوصل لاكبر عدد من الناس، وكمان اكتبوا لنا تعليق حلو في الكومنتات. بشكركم وبشكر اي حد بيتابعنا وبشكر اي حد لسه داخل القناه جديد. النهارده بقى يا اولاد الروتين بتاع اليوم روتين حلو قوي. ليه بقى؟ لان خلاص قررت ان انا اغسل غل. عايزه اغسل غله بقالي كتير ومكسله او الجو مش مساعدني يعني. فالمهم قلت لا بقى ما عادش ينفع، لازم اغسلها عشان عايزه بقى اعمل معجنات واعمل حاجات حلوه كده. احنا بقى في الشتاء، فالدقيق في البيت حاجه يعني. بصوا ما اقولكوش على حلاوتها. اي وقت كده نقوم نعمل رقتين، نقوم نعمل قرصتين، كحكتين، اي حاجه نعملها. فلازم يبقى في دقيق في البيت يعني. انا كل مره بغسلها على البحر على فكره. المره دي غسلتها في المزرعه. زي ما انتم شايفين كده بحطها الاول في حاجه واسعه. هي طبعا ما فيهاش غير شويه عفش بس، انما ما فيهاش ولا طينه ولا اي حاجه تانية، لان انا كنت هزاها ومظبطاها منضفاها يعني. بحطه في الحاجه الكبيره ديت، في الطشت الكبير ده، وافضل اغسل فيها وانقع فيها لحد ما الميه تبقى نضيفه خالص. وبعد كده تتشطف في المصفى دي. وبعد كده خلاص بنسيبها بقى في الشكاره. وبعد كده مثلا غسلها النهارده اهو، هنشرها بكره ان شاء الله باذن الله يعني. شايفين بقى اهم حاجه في الشتاء العجين بيدفي البيت يا ولاد والله. يا دي النيله هدير جت بقى وبتقولي برضو جيت الغيط وسبتونا لوحدنا وسبتيني لوحدي برضو. بس انا مفيش حاجه تخفى عليا وجيت وراكوا برضو. قلت لها طب تعالي بقى اشتغلي تعالي. تقولي لا طالما انتوا بتعملوا شغل انا همشي. عملنا في الحته دي فيديو حلو قوي، شوفوه على الفيسبوك على برضو قناه يوميات عقليه. بصوا بتبقى الدنيا حلوه كده وانتم مسهلين الدنيا. كمان قلنا بقى طالما احنا نبقى في الغيط، قلنا اما نعمل غدا زي ما انتم شايفين. حلاوه الغدا وجمال الغدا وجمال الرز المعمر. يا سلام يا سلام، ولا الرز اللي في البرام ده حاجه اخر روقان. طبعا انا كنت بعمل بقى اكل انا وهدير، واللي مش عارف هدير انا وسلفتي. هي بتشوي السمكه اهيت، وانا كنت بعمل السلطه وحاجات كده يعني آه تعاون يعني. وبعدين القعده في المزرعه او في الغيط في ايام الشتويه بقى بتكتر عندنا، لان احنا بنبقى طبعا قاعدين سقعانين في البيت، فبنيجي هنا المزرعه نفضل قاعدين في شموسه، ناكل شويه بقى سفندي وشويه لب شويه قصب. القعده بتبقى حلوه يعني، وكل حاجه بتبقى حلوه من الطبيعه يعني. حماية راح جاب لنا جرجير من الارض اللي جنبنا، وجبنا ليمون من الشجره. الحاجه اما تبقى صبحه وحلوه كده بتبقى اخر روقان. يا سلام بقى على السمك وهو لسه طالع سخن كده، وعليه الدقه وريحته مفحفحه، واللي رايح واللي جاي ايه الحلاوه دي. فضل يا فلان، فضل يا علان. بصوا بتبقى حاجه حلوه قعده الغيط. بصوا انا مش عايزه اقول لكم هي عامله ازاي. شايفين الجمال؟ طبعا قاعدين الولاد قاعدين مستنيين جنبنا الاكل ومش عارفه ايه. وزين زعلان. مين زعلك يا زينو؟ مفيش احلى من لمة العيلة، خصوصا لما نبقى الواحد نفسيته مرتاحة كده وتبقى الدنيا حلوة. ومفيش حاجة مش سهلة يعني. مفيش حاجة مش سهلة. بصوا انا بحمد ربنا كل يوم طول ما احنا اليوم بتاعنا بيعدي تمام. كل يوم بيعدي علينا واحنا كويسين بحمد ربنا فيه. سواء بقى لمة اكل لمة اي حاجة، بيبقى اللمة حلو. خلصنا واتغدينا وغسلنا المواعين وقعدنا نعمل الشاي وكمان نحلي وكده. كان النهاردة كان اخر الفيديو، بس هو مش اخر اليوم. هو اخر الفيديو معاكم بس مش اخر اليوم. فضلنا بقى قاعدين نحكي بقى ونتكلم ونهزر، واللي عليه يهزروا ومش عارفة ايه. بس كده.
يا ريت لو وصلتوا لحد هنا صلوا على النبي في الكومنتات عليها افضل الصلاه والسلام، واكتبوا لنا رايكم، حابين تشوفوا فيديوهات عامله ازاي، الفيديوهات حلوه الفيديوهات وحشه. بشكركم على مشاهدتكم ومع الف سلامه واشوفكم على خير.